السلام عليكم متابعيني. اليوم اني ان شاء الله مطعم ليمونة هياته بمدينة بالمدينة الصدر داخل، يلا قطعة 41 ان شاء الله. كحولية ليش؟ انت عليك انت هاي الدخول مالته ان شاء الله. ماشي عوائل أنا دا أسعد وياكني. المكان وين هنا؟ مكان حلو. طبعا اول ما جابوا السوق هياته تتباعون، هذا اول شي اللي جابوه، وهياته المطعم طبعا شكله لطيف، حلو حلو المطعم، هياته شكله لطيف جدا لطيف. عوائل بي، احنا هسه بصالة العوائل. زين طبعا هذه المقبلات تشوفون. يلا يلا وزع بلا زحمة عليك. يعني أكثر من كم، يعني هاي كم نوع مقبلات؟ كم نوع مقبلات هذه؟ ايش قد؟ 24. 24 نوع؟ يعني شكرا. بس شلون أشياء حلوة. خل أشوفها للبنات، لو أكو نت أدزلهم إياه. زين تشوفون شكالها وألوانها. الطعم أكيد يعني هسه هاي أم اللبن هنا، هذه ما أعرف إيش، هنا هنا حمص بطحينة، هنا كنافة، هنا هاي ما أعرف شنو، هذه همينة، هنا ليمون، هذه نفس الشي، هنا عنبة، وهذه نختمها باللبن بعدين. بسم الله. وتمر نانا كنافة. وهنا المكون الأساسي اللي هو نص دجاجة على التمن والخبز. هاي عليها سباجيتي، هنا تشوفون تمن مثل برياني أو تمن شعرية، هنا فوقها سباجيتي ياته سباجيتي. شوفوا متابعيني هاي بعد هذا الميز كله تشوفون، هذا الميز كله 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 ايش قد؟ ب20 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 20. لا، مو حار. نشره نشره. هذا كله ب20 لو ب22؟ ب20. لا تشوفون متابعين، هذا كله هنا. يعني مطعم كلش حلو، قعدته حلوة. وهسه راح نبدي ناكل، اذوق الاكل واقول لكم. زين، هنا دا يذوق الاكل، والله ذوق الاكل، شوف طعمه. زين. تبسي، وهاي مرقة تبسي، وهنا فاصولية. فهنا راح يذوقه، والله ذوقه ذوقه. اها. كلش طيب. كلش طيب، عاشت ايديهم. بس خلينا نذوقه ونشوفه. خبز حار. والخبز حار بعد، شنو هذا هو. يلا ليبرد الخبز، يلا. طبعا شوفوا متابعيني، هنا هذه صلصة، هنا هذا عندنا الخوخ، هنا عندي لالنجي، وهنا عندي هاي شرائح تفاح بمن بصلصة الجزر. يعني اذا تشوفون منظرها وش قد حلوة. هنا باذنجانية شكل، يعني ما اعرف، اشكال الوان. هنا تمر، تمر بصلصة الراشي، تمر بصلصة الراشي. هسه حبيبي عندكم بابا التمراية شي يتخبل. وهذه همينة هنا فلفل. يعني دا تشوفون مطعم جدا جدا كريم، مقبلاته وبالاكل. وهذا مال يعني نفر واحد، هذا كله مال شخص واحد. يعني اذا يجي شخصين يمكن الميز ينملي اكثر بالمقبلات وبالاكل. فاحنا طلبنا نفر واحد، ليش؟ لان هذا كله شيء خلصه، فطلبنا نفر واحد. زين عيني. طبعا هسه بعد ما اكلنا ان شاء الله وقدموا لنا كل شيء، مشكورين عليه، ان شاء الله راح نغادر المطعم هنا. فارجو ان تجون كلكم. او اكو طابق ثالث، واكو طابق ثالث فوق نصعد. زين، وهسه راح ننزل احنا. زين، راح ننزل. تعال بيع سفن. هنا الشيفات، نشكر الشيفات على الاكل مالتهم اللذيذ. زين، وهنا هذا الكاشير. هاي المنطقة راح نطلع هنا. شكرا. هاي المنطقة. زين، وهي قطاع. هذا المطعم ليمونة. بالليل يمكن بالليل أحلى لأن أضوية وهاي. هسه احنا بالنهار تقريبا الساعة 6:00 لأن ضاوية الدنيا، فدا تشوفون هذا الشيء. طبعا هسه بعد ما طلعنا من ليمونة ذاك الجامع ما أعرف. بعد ما طلعنا من ليمونة فقبينا ياتا، قلنا خلينا نتمشى شوية بالمنطقة نباوعها. فدا تشوفون هنا. هاي المحلات. هذا الكارت. زين، هاي كلها يسموها الحي. ها قطع 41. هذا شارع الداخل. هاي الأفرع مالت. هذا هنا سوبر ماركت مالتهم أو المحل، أسواق منه. هنا سعد الساعدي، همين هنا مطعم. تشوفون احنا هنا نتمشى، حبيت نستكشف المنطقة نشوفها بعد ما طلعنا من ريمونة. هنا مطعم حج حسين، بعد ما أعرف هو نفسه المطعم اللي موجود هذا أو لا، ما أدري يعني. هنا.